تطبخي في البيت دون ما كسل، فإن طبخ البيت حلو لا يمل. لا تطلبي من مخبز ومطعم، فذا مضر بالجيوب والفم. وعلمي البنات شغل المطبخ، لا خير في بنت إذا لم تطبخي. لا تسمعي للمرأة الكيوت، فإنها الخراب للبيوت. وحاذري المفسدة المخببة، فبينها وبين إبليس شبه. كم أفسدت من البيوت ويحها، وأذهبت بعد وئام ريحها. من طاوعتها لم تجد إلا الندم، وكم بكت لا بالدموع بل بدم. وحاذري من فكرة النسوية، فإنها مسمومة كالحية. تروم خلع الزوج والرقيب، كيما تغيب دون ما حسيبي. تعقلي وإن كرهت واصبري، ولا تزيلي منكرا بمنكر. ما كل بيت يبتنى بالحب، بل بالتغاضي واغتفار الذنب. وكل بيت فيه ما يعكر، كالملح فيه حاضر والسكر. لا تخرجي أسراره ولو لأب، ولا تزيد النار وريا بالحطب. فكل خلف ظل في البيت يحل، وما له إن جاوز الزوجين حل. إلا قليلا واصبري وصابري، واعترفي بالنقص لا تكابري. وعظمي لمنصب القوامة، تري عظيم الأمن والسلامة. وإن يكن منه قصور أو خطأ، لا تسرعي لنقده حث الخطأ، بل أمهلي حتى يكون في صفا. وباحترام بيني لا بالجفا، ثم اسكتي مطرقة عند الغضب، فذاك مطف للشرور واللهب. كوني له عونا على الظروف، واقتصدي في الصرف والمصروف. كوني له في بيته كما يحب، يكن لك المحب فوق ما يجب. للزوج حق وعليه واجب، وسعيه إن لم يؤد خائب. أد الذي عليك ثم طالبي، بالرفق والحسن بكل واجب. وإن يقصر فيك لا تقصري، كل امرئ بحصد زرعه حري. ستحمدين الصبر لا تستعجلي، والليل مهما طال سوف ينجلي. فعوض الرحمن بحر لا يحد، في صحة وفي صلاح للولد. أما الثواب فثواب الصابر، بلا حساب بل بجود الغافر. فاحتسبي ذا عنده تعوضي، كم صابر عوضه